العزيز قوم الجيب، قلت ليه الجيب، ما خليت ليه حتى حاجه. كي كتجيب المرجان اش كيوقع لك؟ يخوي لك الجيب، ياك؟ لا، تمت العملية بنجاح. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. من بعد ما جينا من مرجان، كما حكيت لكم في story، ها شنو تقديت. تقديت شي حاجة اللي هي خفيفه، ماشي شي حاجة اللي بزاف. تقديت هادو غنحتاجهم في العيد، هادو تاع القبان ديال الخشب. تقديت هاد الخل هذا bio زوين، مع هذاك بعض المرات كتشدني شي دوخه كنديرو في الماء وكنشربو وزوين تيحيد ديك الدوخه. خديت الملحه، خديت الخل الابيض غنحتاجو التنظيف، خديت خل العادي، وخديت هنايا هادي اللي قلت لكم ب 120 درهم السقاطه اللي خديت. هادي في المكان اللي فيه داكشي اللي كيكون بدون غلوتين، هادو خديتهم. هادو ما فيهمش غلوتين واخا فيهم حلاوه، ولكن صحيين شويه، المهم شوية ماشي بزاف. المهم خديت هادو كنجربهم معكم، هادو هما ما فيهمش الغلوتين. ودزت خديت واحد شوية التوت، خديت هنا العصير مع ملي وليت نشرب هذاك الدواء. دابا نعاود لكم على الدواء اللي وليت كنشرب اللي خرج ليا الطبيب ديال عندي العصب في القلب. المهم وليت نشرب العصير الصباح، حتى هو خديته. واحد la sauce غنحتاجها. ولقيت هاد جوج طباصل هادو شوية رخاص، ها هما كما كتشوفوا كبار. هاد الشيء اللي خديت. بغيت نشارك معكم l'écran ديالي اللي كنستعمل اللي هي هادي. غنحيد هادشي هذا من قدامي، غنردو ونشارك معكم هاد l'écran اللي كنستعمل. نصحاتني بها السيدة اللي في ال pharmacien هذيك هاد الواقي الشمسي، لانه عندي انايا نصحاتني بها السيدة اللي خدامه في parapharmacie، حيت انا عندي النمش هنا في حناكي، وقلت لها شي واقي شمسي يكون يعني كيجلس مده طويلة، ما نبقاش نعاودو كل ساعتين. وثاني حاجة يعني وجهي في تتعرض في هذه الحرارة هذه للنمش. نصحتني بهاد اكتينيكا، هي قالت لي راه ولكن الثمن ديالها شوية غالي، قالت لك راه مزيانه على حساب هاد النمش اللي كاين عندي انا في وجهي، وعلى حساب دوك البقع اللي تيخلي ليا الحبوب. المهم نصحاتني قالت لك هذه مزيانه ليا النوع ديال البشرة ديالي، غادي نجربها ونرد عليكم. قالت لك راه ما كتزرقش. في شارك معكم هاد سميتو هاد الواقي الشمسي ونرد عليكم ان شاء الله فاش غادي نجرب. المهم غادي نجربو وغنرد عليكم ان شاء الله ملي غادي نكمل فيه شهر ولا. المهم عندكم هاد اللعيبات هادو، غادي نحل معكم هاد اللعيبات هادو، غنحل معكم هاد اللعيبات، ما بغاوش تحلوا، غنحلهم معكم. دايرين بحال التوت. بسم الله. هو جيري. المذاق ديالهم زوين. هادو حلوين، هادو حلوين، ولكن هادو ما حلوينش بزاف. هادو واعرين، المذاق ديالهم زوين. اتمنى انه يعجبكم الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله حتى الفيديو قادم. شجعوني بلايكاتكم واشتراككم باش دائما نحط لكم فيديوهات اللي هما جداد. ومع السلامة.